أبنائي، اليوم غادي نتعرفوا على الصوت ق أو حرف القاف. الكلمات البصرية: اللذان، اللتان، الذين، اللواتي، الذي، التي. جيد جدا. نكرر مرة أخرى وكرروا معي: اللذان، اللتان، الذين، اللواتي، الذي، التي. أحسنتم. الصوت المسموع الآن اللي غنتعرفوا عليه، نطلب منكم أننا نتعرفوا على الصوت ديال الحصة ديال اليوم: قطار، قلم، بقرة، دقيق، قسم، قط، لقلاق. أحسنتم. ما هو الصوت المتكرر في هذه الكلمات؟ ما هو الصوت المسموع الذي يتكرر في كل كلمة؟ جيد جدا، أحسنتم. ق، ق، كرروا معي: ق، ق، ق. إذا اليوم غنتعرفوا على الصوت ق. نشيد الحرف الآن. رددوا معي: قادت قمر قطارا، حمل القطار قردا، انطلق القطار كالصاروخ. نردد مرة أخرى: قادت قمر قطارا، حمل القطار قردا، انطلق القطار كالصاروخ. نعم، أحسنتم. الآن ما هو الصوت الأول في هذه الكلمات؟ ما هو الصوت الأول في هذه الكلمات؟ كلمة قمر. أحسنتم. ق، ق. الكلمة الثانية قرد. ما هو الصوت الأول في هذه الكلمة؟ قي. أحسنتم. قي. الكلمة الثالثة قلة، قلة. ما هو الصوت الذي يوجد في أول الكلمة؟ هو قو، قو. إذا نقرأ هذه الأصوات: ق، قي، قو. قمر، ق، قرد، قي، قلة، قو. أحسنتم. الآن نتعرف عن الكلمات التي تتضمن الصوت ق. كما في القسم، كنا نرفع الأصبع عندما نسمع الصوت. إذن نرفع الأصبع عند سماع الصوت. قارئ. أحسنتم. نعم، يوجد صوت قارئ، قا، في أول كلمة. طاولة، طاولة. نعم، جيد. لم ترفعوا الأصابع لأنه لا يوجد هذا الصوت في هذه الكلمة. ركيك، ركيك. جيد. لم ترفعوا الأصبع لأنه لا يوجد صوت ق. بطة. نعم، جيد. لا يوجد هذا الصوت في بطة. سرق. نعم، ق في آخر الكلمة. نعم، هذه الكلمة تتضمن الصوت ق. فأس. أحسنتم. لم ترفعوا الأصبع. أحسنتم، لأنه لا يتضمن ق. الآن نحدد موقع الحرف. نحدد موقع الحرف في كل كلمة. إذا كان في أول الكلمة ماذا نفعل؟ نعم، نضع اليد على الرأس. إذا كان في وسط الكلمة على الصدر. وكذلك إذا كان في آخر الكلمة فإننا نحرك الرجل كما كنا نفعل في القسم. جيد. الآن كلكم معي: قفل. أحسنتم، في أول الكلمة. جيد جدا. سرق، سرق. أحسنتم، في آخر الكلمة. بقرة. نعم، جيد جدا، في وسط الكلمة. قسم، قسم. نعم، جيد جدا، في أول الكلمة.
دقيق. نعم، يتكرر مرتين. جيد جدا. في الوسط وفي آخر الكلمة. قطار. قطار. نعم، يوجد في أول الكلمة. في أول الكلمة. الآن نتعرف أو نقرأ الصوت مرفوقا بالحركات. بالسكون تقرأ الصوت بالفتحة يقرأ كرروا معي أحسنتم. الصوت بالضمة يقرأ جيد جدا. الصوت بالكسرة يقرأ قي. أحسنتم. الآن نتعرف على شكل الحرف، يعني كتابة هذا الحرف. أطلب منكم أن تعطوني كلمة تتضمن حرف أو صوت في أول الكلمة. نعم، جيد. قمر. قمر. نكتب الآن تابعوا معي. نعم، في أول الكلمة. في أول الكلمة. نتعرف على الصوت في وسط الكلمة. إذا أعطوني كلمة تتضمن هذا الصوت في وسط الكلمة. جيد جدا. بقرة. لنكتب هذا الصوت على إذا كتبناه في وسط الكلمة. يكتب هكذا الصوت في وسط الكلمة. ما زال الآن نتعرف على الصوت في آخر الكلمة، كيف يكتب أو كيف يكون شكل هذا الصوت في آخر الكلمة. إذا نتعرف على كلمة تتضمن هذا الحرف. سرق. جيد. سرق. في آخر الكلمة. إذا هكذا تكتب. إذا لها كتابتين، إما تكتب هكذا وإما تكون يعني مرتبطة بحرف قبلها، كما في الكلمة. أن يعطيني كلمة. جيد. دقيق. إذا تكون مرتبطة بحرف قبلها هكذا. إذا هنا تعرفنا على 3 أشكال للكتابة ديال المقطع. في أول كلمة، في وسط الكلمة، في آخر الكلمة. الكتابتين يعني منفرد ومرتبط بحرف قبله. الآن نتعرف أو ندمج الكلمات، يعني أننا نتعرف على الكلمة وهي منفصلة أو مجزأة إلى مقاطع، ثم ندمج هذه المقاطع لنحصل على كلمة يعني مكتوبة كاملة. قنديل. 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 كم من مقطع؟ نعم، حسن جدا. إذا كنعبر على عدد المقاطع بعدد التصفيقات. إذا كم من تصفيقة هنا؟ جيد. 3 تصفيقات. قنديل. إذا نكتب الكلمة قنديل. أحسنتم. سقط. كم فيها من مقطع؟ جيد. 3 مقاطع. سقط. إذا نكتبها كذلك بكلمة واحدة. سقط. قنفذ. كم من مقطع؟ أحسنت. 3 مقاطع. قنفذ. الآن ندمج هذه المقاطع ونحصل على هذه الكلمة قنفذ. نعم، جيد جدا. أحسنتم جيدا. الآن نمر إلى تجزيء المقطعي. عندنا كلمات الكلمة، التجزيء المقطعي، ثم المقطع المتضمن في هذه الكلمة. قلم.
التجزيء المقطعي ق لا من، 3 مقاطع ق لا من. المقطع هو ق قلوب قلوب، 3 مقاطع قلوب المقطع المتضمن يوجد في أول الكلمة قطار قطار المقطع المتضمن في هذه الكلمة هو قي. جيد، أحسنتم. الآن نمر إلى المقطع، كتابة المقطع مع الحركة. كتابة المقطع متضمن ثم الحركة. ق زائد فتحة. ماذا نقرأه؟ جيد جدا، ق الصوت ق، نضيف له الضمة. ماذا نقرأه؟ أحسنتم، قو. رددوا معي، قو. المقطع قي. إذن ق نضيف له الكسرة. ماذا نقرأ؟ نعم، جيد، قي. نقرأه قي. نردد جميعا، ق قو قي. أعيدوا القراءة، رددوا مرة أخرى، ق قو قي. أحسنتم. إذا نقرأ المقاطع بصمت، كل واحد يقرأها بصمت. ق قو قي. إذن أطلب منكم قراءتها بصمت. ق نعم، نقرأ كذلك الكلمات التالية. الكلمات في الأول قرينا فقط المقاطع، الآن نقرأ الكلمات. سرق رددوا، سرق. قصة قصة. قطن قلب إذا نقرأها سرق، قصة، قطن، قلب. إذا نقرأ بصمت، كل واحد يقرأها بصمت. نعم، جيدا. الآن نقرأ الجملة. قرأت قصة قديمة. قرأت
قصة قديمة. نردد: قرأت قصة قديمة. اقرأوها بصمت. الآن سأقرأ ونصحح الأخطاء. ق قو قي ق. سرق قصة قطن قلب. قرأت قصة قديمة. أحسنتم، جيد جدا. سأترككم الآن وسأترك معكم بعض التمارين قصد إنجازها. مع السلامة.